شاء الله غادي نبدلو شويه. اليوم غادي نقدم لكم واحد الوصفه مليحه للكحه. هنايا راه عندنا اللوك حب قد هكا مغرف صغيره. غادي ان شاء الله نطحنوه. اللوك مليح للكحه ومليح مام اللي عنده الطياب في الفم. ان شاء الله المره الجايه نوريكم ان شاء الله كي ديروا له تاع الطياب في الفم. واليوم ان شاء الله نوريكم تاع الكحه. هيك عندنا مغرف صغيره ان شاء الله، وغادي ندقوه، غادي نردوه ان شاء الله بودغ مع الحسل الحر. اللي عندكم الحسل، انا هنا عندي الحسل البركه. كي ندقوه ان شاء الله ونردوه بودغ، نخلطوه في هاد القرعه، في هادي ما نقصوش منها، نخلوها كما هي. نخلطوه ان شاء الله هي ونشربوا منه. مغرف صغيره الصباح ومغرف في اللي قدامنا ترقدوا. دوك ان شاء الله نطحن ونعاودو نرجعو. اولا بعد ما دقيناه اللوك، بعد ما دقيناه هو قاطع ما يرقش نكترو. هذا المقدار مغرف صغيره، هذه شويه ترفد. كاين مغارف اللي شويه صغار على هذا، نحطوها في هذه الكميه تاع الحسل. بسم الله. يليق نكونوا نيشان مع الحساب، ما نخلطوش. نخلطو بسم الله. خلطوه جيدا. وبعد ما خلطناه مليح ناكلو هكا مغرف صباح على الريق. نقعدوا واحد نص ساعه ولا عاد نشربوا القهوه تاعنا، وكي نتعشوا نكملوا تاني ناكلوا هكا مغرف. وان شاء الله نطلبوا ربي لكل واحد لا يشافيه ان شاء الله. والسلام عليكم.